منازعاتكم تقول سيقام بجيني صلاة غيثة خصمنا داخل اللبان غافر دلام بون انتاتو فلينم حارف فرات دي سيجيني يعلم ما يدرون انقرف خيوان جوب الخط جيني وعن رضي الله عنه قال صلاة الليل الذين يقرأوا الأمر بين صلاة الليل والنهار جيني صلاة الكنيت في صلاة قويات الزرادر مسنجروا بانا من يعرفوا جراجرون وعن رضي الله عنه قال أما صلاة فردي كسنته ليست في أوقات النوم فردي يرو الرباط مدي رب النبي غير الربا فردي ننقونه سمير أفجد الربا ربطة كفت بودا إشارين دو الربا من قيني صلاة نخون نغير الرباط مدي غير وأنا رضي الله ودل فراتي ودخابو الربا راجب سده وأنا رضي الله عنه قال نجيني كان النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي تهجيني تودعو فوجيات تهجيني كل صلاة بك صلاة تجيني كل صلاة بك صلاة ترى صلاة تاو يودو كباتي ساري موجودا ودو دراني بدي دافي متي ويخي سني يما دا جيبو خنور چالا رجل گجر نبيني قال أنس يجيجي قال يجزي وعدنا الوضوء تقوين المجي وضوء ميجيني قال يوجز وندوان جيجني نمغاي جيني أكودوني تقوك صلاة لمن من صلاة جسم جنة يجا أنس دبيتنا جلف ديني كبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال مر النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي للفاجر يعيد من هدال المدينة إجارة مدينة راتي تكت للفاجر مكة فكا إجارة مكة شك من الراودة فسمي صوت إنسانين عند البخاري في الأدب المفرد من ليتان المدينة بالجزم جلم ريتي إجارة سلق مدينة كته أدب المفرد كيس البخاري فسمي صوت إنسانين سجلين لما تكره بهجة والزبان في قبورهما على حق تاتمنتان قبر تساني خيست جين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ارقى ربي نجي والزبان كر لمن كن كتاتا مجرا وما يوزبان في قبير وعن قدوش الشما كتاتا متنجرا جين ثم قال بلا ثم قال إذنا نجي بلا إيه كان آدهما ونبدما جيبوه كان آدهما تكون سلماني نتيجي